هو حضرتك طبعا الحمد لله انه في حاجه ايجابيه حصلت في سنه 2013. المستشار عدلي منصور رئيس الجمهوريه السابق اصدر قرار بقانون لتنظيم موضوع تضارب المصالح. وده كان موضوع جيد لانه ده من خلاله الحكومه بتقدر تجتذب خبرات خاصه من القطاع الخاص بتكون مطلوبه في الحكومه، وده مش شرط يكون على مستوى الوزراء، ولكن على مستوى اي وظيفه الحكومه محتاجاها علشان تدفع العجله الفتره القادمه. بالفعل بعد حلف اليمين يوم 17 تقدمت بالاستقاله ل 19 جهه. 19 جهه دول من ضمنهم في جمعيات مهنيه زي مثلا الإكمة، الجمعيه المصريه للاوراق الماليه، انا كنت منتخب عليها. في جهات اخرى زي بنوك، كنت عضو مجلس اداره في البنك ورئيس لجنه المراجعه وعضوا بلجنه الائتمان في البنك. في جهات خاصه زي الانفستمنت بنك اللي كنت برئسه، كنت رئيس تنفيذي للبنك. قمت بتقديم استقالاتي في كل هذه الجهات. واستقالتي اتسلمت وريسيفد في الجهات وقبلت، وبيتعمل لها اجراء. طبعا بعد كده نعلم ان عضو مجلس اداره لازم ياخد اخلاء طرف جمعيه عموميه. هو فعلا الحقيقه احنا وصلنا من كل الجهات، من جهات كثيره من المقيده في البورصه، مصر الخليجي وغيره. هذه استقاله وصلتنا كدوكيمنت رسميه مظبوط. يعني. فده نمبر 1. نمبر 2 بيبقى في حصتي في الاسهم في الشركه اللي كنت صحيح. بشتغل فيها او برقصها. ودي شركه كلوزد، وبالتالي لازم لها اجراء لعرض اسهمي للبيع. بقوم بعرض اسهمي للبيع على المساهمين القائمين، تمام. والمساهمين القائمين بيبتدوا يقولوا طيب انا ده هشتري حصه، ده هيشتري حصه، ده هيشتري حصه. وعشان اخرج من حرج التقييم